السلام عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصادية، غرفة 6 باب طابق واحد. قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.40 متر، طول الكنتور يكون 3.20 امتار، طول الكنتور مع ازالة الملابس 4 امتار. متابعينا الكرام، تصميم موديل جديد بهالشكل والفصال. الموديل هذا متكون من 9 قطع، كنتور وزاويه، ميز بلازما، شربايه ملحقاتها تكون 5 قطع، كوموديات عدد اثنين، اضافه الى تاج عالي وناصي. سرير الموديل يكون بلاويد اسود ست رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين، اضافه الى مجارير عدد اثنين. متابعينا الكرام، قدامه يكون الشاز وطابقية حسب الطلب اضافه. نتحول لكم للتقاطيع الداخلية لهذا الموديل، الابواب المتصلات اللي بالجانب يحتوي على ابواب علاقة، نظام التفسيخ والشد لهذا الموديل، قفل صندوق مادة شريطيه على طول الباب. الداخل يكون معاكس خشب ابيض 3 ملم، والخارج يكون 5 ملم MDF بهالتحشيه هذه، نفس ما شاهدون جهاز الصبغ لهذا الموديل. الابواب المتصلات اللي بالوسط عليهم مراية قيافه، يحتوون على رف من الداخل. الابواب المتصلات اللي بالجانب يحتوون على بورت علاقة. متابعينا الكرام، موديل هذا جاهز ومتوفر للتوصيل مباشر، بعد ما يتم الحجز عليه يكون التوصيل مباشر وسريع. تحياتنا لحضراتكم.